Bon، السلام عليكم خوتي، ان شاء الله راكم ملاح. دوكا انا نلحق لكم message، انا نهضر معاكم على اساس انا ماشي ديدين كلاش اللي حبس الراب، انا نهضر معاكم انا ديدين انسان عادي كيما انت كيما انا يا خو، ماني زايد عليك في والو باش تبرونشي لي وتكومونتي لي وتطيح باليمات واليمات عزيزه. انا جاب لي ربي واحد اللي يكون capable ونجمع على كلامو، ما يطيحش في غنية وما يقصدش واحد direct، راه يقصدو برا. هذه الحاجة الاولى. الحاجة ال deuxième يا خوتي، درت فيديو عندها بزاف ولحقت لكم message شباب، قلت لكم بلي ما عنديش page، طيحت له بليمات. هذا لو فاتح page باسمي، هذه اللي راهي فيها 200 الف. يا خوتي انا ما عنديش page، الحاجة الاولى، وما عنديش فيسبوك، ماني connecté، ماني مبرونشي معاكم كاع، parce que دوكا انا انسان عادي حبست الراب وجبت روحي. هاد البنادم، هاد الزامل اللي راه فاتح page باسمي وفيها 200 الف j'aime، راه طلق غير كيما اليوم ما باش على شحال بدا يعيطولي test تاع ال son ديالي. كنت مونجستري، كنت مبريباري واحد l'album، l'essentiel 21 غنية انيليتها كي حبست الراب. لا غالب، parce que في بلادكم نتوما بلادكم مقوده صديقي، عيشوا فيها غير نتوما. Bon، انيليت ال son هذاك هي الكعب، هذاك test de son، هذاك كنت نتيستي في المايك تما شغل، ومن بعد انيليت ال projet. على كل حال تلقوه في اليوتيوب كيما بيراطاو الاولى مع خويا سام داكس، dédicace لخويا سام داكس، les hommes وكاع les hommes، على كل حال كاع اللي يوقفوا معانا. يا خوتي انا حبست الراب، ما ديروليش حكاية، انا ماشي حاجة كبيرة، انا انسان normal كيما انا كيما انت. انا ما يخلعنيش الاسم يا خو، انا ماشي نبيع الشيره في حومتي باش ندير اسم، ولا زعما غنيت الراب زعما نكمل فيه يخلعني الاسم. ما يخلعنيش الاسم، انا capable على روحي ونعرف روحي واش نسوى. انا ما نطيحش مافيا في اليوتيوب نكومونتي طيح بليمات وبرا نجي نصور معاه، راك شايف يا خو، لا بلا في الليل بات نسمع فيه. L'essentiel نتوما خليتوني باش نبان دوكا باش ندير فيديو. واش حبيت نلحق هذاك ال son اللي تلقوه اليوم تاع واسمو la fiesta، كتبوا la fiesta، هذاك الزامل، هذاك ال son قديم جاب لي ربي في 2015. قلت ديكلاريت لكم بلي حندير البوم في 2016 راح نتلقوه. صح انايا درت 21 غنية وانيليتها parce que صراو لي مشاكل كيما على بالكم. دوكا مانيش براسي، انا انسان متزوج الحمد لله على كل حال، وربي يسترنا من العين وبعد علينا ولاد الحرام ولاقينا غير بعباد الخير ان شاء الله. L'essentiel يا خوتي انا ما عندي page، نعاود نقولها لكم باش تما شغل لا توحشتكم، صح لا غالب normal، نعاود نقولها لكم انا ما عندي page، وهذيك اللي فيها 200 الف ماشي ديالي. وانتم كنتوا تبعتوا les messages، ما كنتش تبعتوهم ليا، ما كنتش تهضروا معنا، راني isolé انا. شو انا تليفون وما عنديش باش يكون على بالكم. هذا واش حبيت نلحق. اسمع، انا ما عنديش page وماني connecté وماني برونشي معاكم، راني برونشي مع صوالحي مع داري مع حياتي وكما كاع الناس على بالهم. L'essentiel هاد البنادم، هاد la page اللي كنت تبعتوا لهم les messages، انا مانيش نقرا فيهم parce que la page ماشي ديالي، ما كنت تبعتوا للسيد، نتوما les fans تاع داك السيد ودراري يا ربكم اللي كنت تبرونشيو له. بنادم في عمره 18 سنة راك تبرونشيو له وكتطلعوا وكتهضروا معاه وكدايا و normal. تما كيما يقولوا الناس بشيها حايره والناس بشي الناس دايرة. L'essentiel خاوتي واش حبيت نلحق لكم تما في كلمة الاخرى، انا الغنية هادي هذاك test ماشي غنية، حاجة الاولى record تاع mic test باك، حاجة deuxième la page هذيك ماشي ديالي، حاجة troisième انا حبست الراب وما كاش كيفاش نولي للراب. ما تبقاوش تعاودوا لي في هضره، ما تخلونيش نطيح تاع كدا عاودوا ولا للراب وما على باليش. الراب راهو ليكم، الزواوش هادو راهم يهايديو، خليهم يهايديو وتنقصوا لي في ذنوبي. ونعرف واحد capable على روحو وينجمع على كلامو يجي يقابلني ويهضر معايا sur face. تما دوك حنا نديرو برا ما نديروش بالراب ومن بكري. والسلام عليكم و dédicace كاع les hommes، وماشي مشكل تما اهضروا ما تهضروش ماشي مشكل. L'essentiel كاينه حاجة، نعرف واحد راجل يجي يقابلني فيه وتشي ويقصد ويهضر شو حاب يهضر. وصحة عيدكم و dédicace كاع les hommes وكاع اللي يوقفوا معنا وتهلاو في روحكم. السلام عليكم.